ال live تاع ابو رسلان يطلعوا فاتت وعطيتك حقك وعاود وليت عندي، ما عندكش دم في وجهك. شفتوا الخونة كي دايرين؟ شفتوا الخونه؟ انا واحد يطردني من ال live تاعه، انا واحد يطردني من ال live تاعه، اقسم بالله ما نزيد نرجع له، اقسم بالله ما نزيد نرجع له. سقلاب جاني في ال live ومسخته وبهدلته وعندك وجهه، شوف وجهك عاود جا وباغي يطلع، عاود جا وباغي يطلع. اللي يبغي يسمعوا الرخص مانيش عارف علاه. يا رب الكريم يا سقلاب الا عندك دم في وجهك، سمعتك الرخص خطره اللي فاتت، عاود جيت باش تعاود تسمع الرخص. شفت الخونة؟ لا دم عندهم ولا مروءة ولا رجولة، طالع وصاي يهدر باش يهدر، جاي يهدر باش يهدر، تسبه تعايره دير واش دير فيه يعاود يجي، ما يحشمش ما يحشمش، الله غالب ما عندهش الوجه. اللي باع بلاده واش من وجه يحشم؟ اللي باع بلاده وين راه الوجه اللي يحشم به؟ سقلاب ادي حكايتك وروح. وسقلابه سقلاب سيد احمد سقلاب ادي حكايتك وروح. الخونة ما يطلعوش عندي في ال live، الخونة ما يطلعوش عندي في ال live، واللي باعوا ضميرهم ما يطلعوش عندي في ال live، واللي باعوا بلادهم ما يطلعوش عندي في ال live، واللي يتامروا مع الامارات على البلاد ما يطلعوش. بلاغريمو انت وامثالك خاين، بلاغريمو انت وامثالك خونه، بلاغريمو. ربي يهدينا ويهديكم ان شاء الله جميعا. علاش راك فاتح ال live؟ على جال الخونة. راني فاتح ال live على جال الخونة باش نفضح الخونة ونبهدل الخونة، واللي ما عجبش الحال الجزائر كبيرة عليك، الجزائر كبيرة عليك، اللي ما عجبش الحال الجزائر كبيرة عليك. روح شوف كاش بلاد تعجبك عيش فيها يا ولاد الحركة، يا ولاد القواوده، يا قواوده تاع فرنسا. لا حول ولا قوة الا بالله. حبيبي واش بيك ذاك اليوم؟ جاني استقلاب، جاني استقلاب باش.